بخير هانيين. اش اخبار وليداتكم؟ معز عليكم كلشي لاباس؟ اللهم لك الحمد ولك الشكر. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معاكم واحد الوصفة اللي مشهورة بالطنجيه المراكشيه. حنا ما كنتعقدوش ملي كنقولوا الطنجيه مراكشيه او لا مقيله سلاويه او لا غياتيه تازيه، يعني اي منطقة في المغرب عندها واحد الخاصية بها. وهذه الطنجيه المراكشيه كنعرفوها بالطنجيه المراكشيه. فلهاد الطنجيه اليوم غادي نحضرها بالدياله وباللسان ديال البقري. يعني راه كاين اللي كياكل اللسان، وفي الغالب اللحم ديالو لذيذ وفتي. وغادي نشوفوا ان شاء الله الطريقة ما كتختلفش على الطريقة ديال اللحم الاخر. فهنا عندي دياله كبيرة ديال العجل.